السلام عليكم الاخوات. اليوم غنوجدوا شباكيه الفران. عندنا 2 كيلو ديال الدقيق، عندنا كاس ديال الزيت البلدي، نص كاس زيت البلدية ونص كاس ديال الزبدة المزيانه صالحه للاكل. عندنا كاس ديال الكاوكاو مطحون مزيان، كاس ديال الجنجلان، معلقه كبيرة ديال النافع، معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة، 2 معالق ولا 3 ديال الخل، وعندنا صفار بيضاء، عندنا خمارة ديال الحلوة، وعندنا شوية الخميره المعجونه، عندنا القرفه. دابا كنخلطو بالماء سخون دافي، كنعجنوها على هذه الطريقة، كتجي ولا اروع. تنديروها في الفران، نسخنوا الفران من قبل مزيان، كتاخذ داك اللون بني، كنهبطوها لتحت تحمر. درنا شوية د الخرقوم، انا درت الخرقوم باش تعطي اللون. صافي ها هي وجدنا الشباكيه ديالنا، طلقوها كنشبكوها بهذه الطريقة. كنتمنى من الله تعجبكم وتبارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم وتعطيونا الجريصه. انا درت على.